السلام عليكم شباب، تحياتي من يتابعني على جروب البصرة والفو. اليوم عندي موضوع هو قاعد استخدم للبلابل، هو السدر هو مال النبق يعني. واني دائما اشوف البلابل ياكله من يخلص المخاليف، يعني الشهر التاسع او العاشر دائما ياكلون بهذا الاصفر. وقاعد اني استخدم البلابل همين عندي وهمين قاعد يعني كلش زين يفيد الريش ويصفى الجناحات. دائما تشوفون دائما اكو شباب ينزلون بالتعليق يقول شنو هذا جناحه ليش ابيض؟ هذا بسبب اكو هذا طبيعي ياكلن، هذا اكو هسه تشوفونه بالفيديو ان شاء الله. وتحياتي لكم. رجعت وياكم بالفيديو، راح اشوفك شلون قطعت بيدي. راح اقدمه للبلبل وشلون راح شلون ياكله. وتحياتي لكم. اشترك بقناتي على اليوتيوب بلابل البصرة.